يرجعون خط الوسط عشان تقليص المساحات على فريق الشباب. هذا ما حدث اعتقد. الى جانب انه هل خلينا نقول الذاكره النصراويه خلاص طول الموسم هي يمكن حتى الهدف اللي تسجل هو صوره طبق الاصل من الهدف، يمكن التمريرات والاستحواذ والتنقل وصناعه اللعب اللي هي صارت من اكثر من لاعب، وايضا الكلام اللي قلناه وبنكرره على التون انه لاعب مثل ما قال خالد لاعب يحسن التمركز، وانا قلت انه خير من يستثمر مجهود الفريق. طيب كابتن خالد شنيف، أفضلية كل شيء في النصر على مستوى التوازن، على مستوى الأداء، على مستوى حتى التنويع في أسلوب اللعب. شاهدنا الكرات الطويلة، شاهدنا الهجمات المرتدة، وشاهدنا في الأخير كتحضير في الهدف الثالث، الهدف الأول بالتحديد، كعدد تمريرات وكتواصل ممتاز في فريق النصر. هذا اللي من الممكن لما تجي المساحات تبدأ اللعب من قدم إلى قدم، من قدم إلى قدم، من قدم إلى قدم، ومن ثم عنصر المفاجأة يأتي وين؟ في ضرب الشباب في نقطة ضعف اللي تكلمنا عنها بين هادي وسياف. نقطة ضعفه، اللاعب الأهم اللي تبحث عنه، قلته مرة ثانية قلت لك أسكت الكل وحتى أسكتنا، أتكلم عن نفسي أنا في عملية التسييل. السر وين؟ إنه واقف في المكان الصحيح. ترى في كرة قبلها كان في شبه تسلل، المكان السليم هادي المفروض يكون الداخل معاه ويترك السهلاوي لحسن المساحة الموجودة، الاستلام الموجه ومن ثم التسديد. هذا اسلوب، في اسلوبين موجوده للنصر مختلفين ممكن نشاهدهم اذا في وقت بعد الفاصل. بعد الفاصل يلا. وانتهى الوقت بدل الضايع، ويا لها من لحظات عصيبة جدا في عمر الدوري السعودي وفي عمر هذه المباراة. هنا الخطأ الذي ارتكب حسين عبد الغني، الخطأ نعم خارج منطقة الجزاء، الحكم يعدل من قراره. وفاول للشباب، آخر كرة في المباراة، آخر كرة في المباراة، بعدها راح يصفر فيكتور كاساي. كرة للشباب، عبد الله الوسطى بيلعبها، مبروك للنصر العالمي الكبير تحقيق بطولة الدوري السعودي. ألف ألف مبروك لأمة الشمس، لجمهور النصر، لهذه البطولة الغالية التي حققها العالمي. مبروك لكل الرؤساء النصراويين، مبروك لكل محبي الشمس، مبروك لفيصل بن تركي، مبروك لنايف بن سلمان، مبروك لكل محبي
هذه الشمس التي عادت لتشرق ولن تغيب. النصر رسميا بطل الدوري السعودي، رسميا بطل دوري عبد اللطيف جميل. انها اللحظه الرابله التي يتمنى النصراويه ان يكون بينهم رمزهم، ولكن فيصل